اهلا بيكم في قناة اكلة ترندي. النهاردة هنعمل لكم اكلة تحفة. شايفين الساندوتش حلو ازاي؟ ده عاملينه في البيت مش جايبينه من بره. هنعمل لكم الزنجر كريسبي تشيكن. شايفين كريسبي بجد. هنعمل لكم كل حاجة والصوص وشكل الساندوتش تحفة. جربوه معانا، لذيذ جدا جدا جدا. مش هتصدقوا ازاي احنا عاملينه في البيت. والبانز دي انا عاملاها في فيديو تاني، ابقوا اتفرجوا عليه. شايفين الفراخ كريسبي بجد. هنعملها بطريقة سهلة جدا. انا استخدمت هنا 2 كيلو من صدور الفراخ، انا فاتحاها كده بالشكل ده. دلوقتي هبدأ ادقها كده عشان تبقى خفيفة شوية. طبعا لما ندقها دقة خفيفة كده عشان تتفرد معانا وتبقى خفيفة في القلي. ده شكلها كده اما تتدق تتفرد ازاي. هنعمل كل كمية بنفس الطريقة. طبعا الساندوتش ده لما تعملوه هتتفاجئوا بيه ان هو لذيذ قد ايه، وازاي عملته في البيت وما تكلفش معانا حاجة، مش زي ما نشتري حاجات من بره. احنا طبعا هنبقى عارفين احنا جبنا ايه وعملناه بايه. وكمان يا سلام لو تعملوا البانز في البيت، يبقى كده الاكلة متكاملة. اول حاجة التتبيلة. هنحتاج معلقة كبيرة من الملح، معلقة صغيرة من الفلفل الاسود، معلقة صغيرة من الثوم البودر، معلقة صغيرة من بابريكا. ونقلب كل البهارات دي مع بعض كده. اهم حاجة التتبيلة بتاعة الفراخ. هننزل بقى ايه بالفراخ كده وهنقلبها في البهارات كويس. الطريقة بتاعة الفراخ ديت سهلة جدا ومش مكلفة. هنحط في بولة بقى 3 كوبايات من الدقيق، دقيق عادي متعدد الاستعمالات. دلوقتي هنضيف عليهم معلقة كبيرة من الملح، معلقة كبيرة من الثوم البودر وده ضروري جدا في الطعم، معلقة كبيرة من البابريكا، معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، معلقتين كبار من النشا ودي حاجة ضرورية عشان الفراخ تطلع كريسبي. وهنقلب كويس جدا الخلطة دي مع بعض. نخلي البهارات كلها تختلط بالدقيق كده. دلوقتي بقى هنجهز الصوص بتاعنا اللي هو ربع كوباية من المايونيز، ربع كوباية من الكاتشب. هنقلبهم مع بعض عشان نعمل صوص المايو كاتشب. شايفين بطريقة سهلة جدا هو ده شكله. دلوقتي بقى هنجيب كوبايتين من اللبن الرايب ونحط عليهم معلقة كبيرة من الصوص اللي احنا جهزناه ده ونقلب كده. اللبن الرايب ده ضروري جدا عشان الفراخ تطلع كريسبي. دلوقتي هاخد شوية من خليط اللبن الرايب ده وانزل بيهم كده على الدقيق عشان يعمل تجمعات كده وتكتلات، ودي بتخلي الفراخ تطلع كريسبي. وبعدين شريحة الفراخ نحطها في اللبن الرايب وننزل بيها في الدقيق ونعمل الحركة دي. شايفين مش بضغط عليها، نعمل الحركة دي كده عشان دي اللي بتخلي الدقيق يتكتل كده معانا ويعمل الشكل اللي انتوا عاوزينه والكريسبي اهو. ايوه ده الشكل اللي احنا عاوزينه. نفس الطريقة ننزل في اللبن الرايب. ركزوا معايا في الخطوات دي عشان مهمة، هي دي اللي بتخلي الفراخ تطلع معانا كريسبي زي ما انتوا عاوزين. شايفين ده الشكل. ايوه اهم حاجة الحركة بتاعت الدقيق دي، هي باينة من غير ما تتقال اهي انها شكلها فيها التكتلات اللي احنا عاوزينها. دلوقتي في زيت بقى عميق على النار تكون درجة حرارته متوسطة. هننزل بالفراخ كده، واهم حاجة ما نحطش فراخ كتير في الطاسة عشان الزيت ما يبردش معانا. شايفين شكله ما شاء الله ما شاء الله تحفة. شايفين لونها حلو ازاي. طبعا اللون ده بقى احنا بنتحكم فيه، كل واحد حسب اللي بيحبها فاتحة كده يطلعها. انا بحبها اغمق سنة بس هي كريسبي على الاخر.
هنقلب كده. هي متاخدش وقت خالص، يا دوبك دقيقتين كده على كل وش عشان احنا دقين الفراخ. هي شكلها حلو ازاي، شايفين الحراشيف اللي فيها دي؟ ما شاء الله كأنكم جايبينها من بره. لا والله احسن. شايفين لونها حلو ازاي؟ دلوقتي بقى هنطلعها. ما شاء الله شكلها حلو قوي، تحفة. هطلعها من الزيت، هنصفيها بقى على مناديل المطبخ عشان تنزل كل الزيت. وده شكلها، شايفين؟ حتى لو سنت بتفضل كريسب زي ما هي. ما شاء الله شكلها تحفة. ودي البانز اللي انا عاملاها في فيديو لوحدها، ان شاء الله هنزله لكم قريب. شايفين شكلها تحفة ازاي؟ ما شاء الله. هنجهز بقى احلى. احنا ممكن نعمل التتبيلة بتاعت الفراخ ديت ونرصها كده في اطباق ونجهزها في الفريزر، تبقى جاهزة على القلي. بس ممكن نعملها كده وتبقى سهلة معانا واكلة لذيذة جدا. دلوقتي هناخد البانز بتاعتنا ونفتحها كده. هنحط بقى الصوص المايو كاتشب ده اللي احنا عملناه، ننزل بالخس والفراخ الروعة دي، ننزل بالصوص تاني عليها والطماطم، واحط قطعة من الفراخ كمان، وهقفل كده الساندوتش. شايفين شكله؟ ما شاء الله تحفة، يفتح النفس. اظن كده عاملينه احسن من احسن مطعم، فلو عملتوه في البيت هينجح معاكم ان شاء الله زي ما نجح معايا، وهيطلع معاكم روعة. جربوا كده واكتبوا لي في التعليقات اخباره ايه. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس. اشوفكم في اكلة جديدة وبالهنا والشفا. مع السلامة.